السلام عليكم، مرحبا بكم في تعليم ومع مبادرة الإعلاميات للجديد ومع مكونات الحاسوب ومع مكون لا يقل أهمية عن المكونات الأخرى، ألا وهو l'alimentation، التغذية. ولا شيء يعني يمكن أن يحدث بدون تغذية. لما كانش l'alimentation اللي كتعطيهم الضوء فما غيكون حتى شي حاجة. بالنسبة كيف ما كتشوفوا هنا في الرسم، هذه هي l'alimentation، هي اللي كيكون من هاد الخلفية اللورانيه كنلصقوا ال prise ديال الضوء وكنلصقوه مع ال prise ديال الضوء، وهكذا باش كتزود هي بالضوء وكتفرق هاد الضوء على حساب هاد les branches، كل واحد كتعطيه داكشي القدر اللي كيقد عليه من الفولتات باش كيخدم لينا ال PC. هي ضرورية جدا. Alors, elle transforme et fournit l'énergie nécessaire à la précieuse carte mère sur lequel est connecté un bon nombre d'éléments, mais l'alimentation est aussi directement reliée à certains composants tels que le disque, le lecteur graveur, le DVD, de DVD par exemple. يعني هي كتكون اولا كيف قلت لكم عندها بزاف ديال les branches كيف ما كتشوفوا هنا، يعني كيكون واحد بالنسبة la carte mère، واحد بالنسبة لل disque dur، واحد بالنسبة واحد disque dur، وواحد la carte mère، واحد le lecteur. يعني كل ما كانوا des composants internes يعني خصو يت alimenter هم. بالنسبة les composants، donc كل واحد كتعطيه les voltages اللي كيحتاج. par exemple la carte mère كتحتاج مثلا حسب ال version ديالها، واش يعني واش 5 فولت، واش 12 فولت، واش 20 فولت. كل واحد يعني هي كتستقبل داك ال 220 فولت وكدير une transformation ديال داكشي، وكل واحد كتعطيه هذاك الشيء القدر اللي كيخصو باش يخدم. اذا l'alimentation دور هام جدا جدا ومحوري في ال fonctionnement ديال l'ordinateur. وبهذا كنوصل للنهاية ديال هذه الحلقه. دمتم في رعاية الله وحفظه، السلام عليكم.